Hi guys، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم معايا في قناتنا Astuces by امل وفي فيديو جديد. والفيديو تاع اليوم بزاف محفز وفيه بزاف حاجات شابين، فيه des bons plans، فيه des recettes. كملوا معايا la vidéo حتى الاخير باش هكا ما تراطيو والو. يلا نبداو على بركة الله، واللي مازال ما راهيش دايرة abonner غير دير abonner باش ما تراطي والو. اول حاجة البنات، كنت نوض الصباح، بديت بوليدي هو الاولاني، بدلت له وعطيت له الحليب ديالو، موراها شربت انايا القهوة ديالي ومن بعد بديت شغلي. هنا كان عندي شوية شغل. الحاجة الاولى toujours نبدا حاشاكم ب les sanitaires، salle de bain و la douche. Bon، la douche ما نديرهاش كل يوم هكا، يعني نحكها من فوق لتحت. يعني هاد النهار كنت درت لها شوية تاع ال produit وحكيتها كامل، وكنت عارفوا الماء مع كي يقعد هكا كي ينشف وحده يربي هذاك ال calcaire. Alors حكيتها كامل وشللتها، زدت غسلت lave-mains، غسلت les sanitaires حاشاكم، حطيت صابونه جديده، نقيت كامل الحالة. ومن بعد هنايا رحت باش نبدا المسيح اعزكم الله. انا la méthode ديالي تاع المسيح واش ندير؟ نعمر البيدون ديالي وندير له شوية تاع جافيل وشوية تاع الاومو ولا الايزيس، حاجة فيهم، نخلطو مليح ومن بعد ندوز على الدار كامل. بعد ما نكون رفدت les tapis وباليت الحالة وكل حاجه، نرمي كاع هذاك الماء في الدار، نجوز على كامل البيوت، ال couloir، la salle de bain، نرميه كامل حتى يخلص هذاك البيدون. ومن بعد نروح نجيب ال balai ديالي ونبدا نحك في الحالة من ال début كامل، يعني حاشاكم من التواليت نخرجها حتى les balcons. نص نخرجوا للبالكون تاع الكوزينة ونص نخرجوا للبالكون تاع la chambre. هكا نقي الحالة bien، en même temps شوفوا يتنحى كل، شوفوا يتنحى الشعر. انا هاد الايامات شعري راهو يطيح بزاف، كي نكون نمسح نلقاه في الارض، d'ailleurs يبان لكم. Donc يتنحى لكم، يتنحى حاشاكم الشعر، الفتات، الغبرات، تنحى كل jour، تتسيق الحالة très très bien. En plus شغل تزربو. انا من الاول كنت نسيق عادي شغل بالنشاف ولا نزرزق الحالة شوية وخلاص، mais ملي وليت ندير هاد la méthode تاع نزرزق الحالة مليح ونواسي بال balai ومن بعد نجبد بال frottoir، اخر مرحلة باش نجوز بشوية تاع lave-sol ولا l'odorisant ونجوز بالنشاف اعزكم الله، تولي الحالة تبرق وتشعل الشعيل. بعد ما كملت كامل الحالة، خليت الحالة نشفت، رجعت كامل les tapis وغلقت البيبان وغلقت التواقي، رحت نخمل les sacs دياولي. Les sacs دياولي دائما عندي problème كي نبدل sac من sac ننسى حاجات في ال sac الاولاني، شحال من حاجات يتبحروا لي ولا شحال من حاجات اللي ننساهم. Alors نهار هذا décidé ت جبتهم كامل وفرغتهم كامل، ما خليت حتى sac فيه حتى حاجة. عاودت خملتهم وستفتهم مليح، نحيت منهم كامل واش لقيت لداخل، عاودت رجعتهم في بلايصهم، اللي رجعتهم في la pochette تاعهم، اللي وقفتهم هكاك برك. L'essentiel شوفوا فرزتهم bien، نحيت des sacs اللي خلاص ما وليتش نرفدهم، يعني ما ولاوش يصلحوا خلاص، نحيتهم على ال côté. وهادو ما دياولي عاود ستفتهم مليح، انا نديرهم في الخزانة. شوفوا كيفاش ستفتهم، حطيتهم كامل هكا باش يبانوا لي très très bien. موراها البنات، مور ما كملت كامل شغلي وخملت les sacs تاعي، فطرت وليدي، هنايا كان رقد، رحت ندير épilation. Donc هنا l'épilation تاع اليوم كنت درت épilation pieds، pardon، jambes et bras. Donc الايدي والارجل هادو زوج، وهاد l'appareil هي اللي تصلح لهاد المنطقتين، يعني à part هاد les deux zones ما تقدروا تنحوا بها حتى منطقة واحدة اخرى. راني ناكد على هاد الحاجة، كنت تشاركت معاكم l'appareil اللي تقدروا تنحوا بها les aisselles و la partie intime، كنت تلقاوها في فيديو اللي قدم شوية. Sinon اذا حبيتوا نعاود نهضر لكم عليها تلقاوها soit في الانستغرام، soit نعاود نحط لكم فيديو واحدة اخرى، خلوا لي في les commentaires. Donc هاد l'appareil هي spéciale تاع هاد les deux zones، يعني تاع اليدين والرجلين اللي تنحو بها هاد les deux parties. تجي تتعمر ب les recharges هادوك، تقدروا تشروهم عند تاع ال cosmétique ولا اللي يبيعوا حاجات تاع الحفافه ولا تلقاوهم تما. En plus ماشي غاليين، normalement هادو ما يديروا 30,000 ولا 29,000 بالدينار الجزائري. Donc انا استعملت تاع la marque ميلا، يعجبوني بزاف. تحطوهم لداخل، ديروها في la prise، تخلوها تسخن، après تبداو l'épilation ديالكم. كيفاش ديروا l'épilation؟ Toujours تروحوا مع اتجاه نمو الشعر كي تكونوا تديروا في l'appareil ديالكم كيما راكم تشوفوا هنايا في la vidéo. ومن بعد نسحقوا هاد les bandelettes اللي يجوا en tissu، هادو تاني كيف كيف يتباعوا تما تلقاوهم. ومن بعد كي تحطوا la bandelette تاعكم، كي تجبدوها عكس نمو الشعر، يعني في الاول كي تحطوا la cire ديالكم ولا الشمع ديالكم تمشوه مع الشعرة ديالكم، يعني اذا الشعرة راهي حاطه للتحت نتوما تمشوه معاها للتحت، ومن بعد باش تنحوها تنحوها عكس نمو الشعر، يعني تطلعوه للفوق، تجبدوه للفوق جبده واحدة. وخلاص تنحي لكم كامل الشعر. شوفوا même دوك الشعرات الصغار كامل ينحوهم لكم. شوفوا guys، انا بالعين هنا خليت يديا شغل vraiment شعرات فيهم طوال وشوية باش يبانوا لكم في la vidéo وتقدروا تشوفوا الفرق بيناتهم. الحاجة ال deuxième اللي ناكد لكم عليها ون insister بزاف عليها هي الترطيب مور ما ديروا l'épilation، ولازم حاجة اللي تكون فيها زيت، يعني هكا زيت جونسون ولا زيت الفازلين ولا زيت اللوز الحلو. شوفوا ديروا اي زيت تقدروا ديروها مور l'épilation، l'essentiel لازم sur place، غير c'est bon تكملوا ديروها sur place باش هكا ما يجيكمش تهيج البشره، والبشره تاعكم même الا كانت حساسة ما يصرى لها والو، ما تحمر ما يصرى لها والو. هنايا كنت كملت يديا في زوج، شوفوا الفرق، شتو avant كيفاش كانوا و après كيفاش ولاو، يعني حتى دوك شعرات الصغار كامل وتنحيهم لكم. هنايا كنت بلاصيت la deuxième cartouche parce que الاولى كان فيها غير شوية كيما شفتوا. كنت نحيت بها les jambes تاوعي كيف كيف عطاتني نفس النتيجه. هنا باش ما نطولكمش بزاف la vidéo et tout، نقصت شوية ومن بعد bien sûr رحنا ضربناها بتدويشه. لازم bien sûr مور l'épilation هذاك الزيت وهذاك التحرحيره رحت ضربتها بتدويشه خفيفة هكايا ما بيت كان وليدي ناض. ومن بعد موراها التعطير، bien sûr انا نموت على الروايح وعلى les brumes، وهاد les brumes اللي كانوا بعتوهم لي la marque بروبوليزا، عندهم هادي Sweet Night وعندهم اميره، كانوا بعتوهم لي في زوج يهبلوا يهبلوا يهبلوا، surtout هذيك ال rose، ال rose بزاف تعجبني، يعني même la bleue مليحة بصح ال rose كتر منها تعجبني. درت شوية بارفان، مشت شعري et en même temps رحت نصور l'unboxing تاعهم تاع les nouveaux produits اللي خرجوهم. نفس الشيء كانوا بعتوهم لي. هاد la vidéo راكم رايحين تلقاوها في الانستغرام، et bien sûr اللي مازال ما راهيش abonnée تما راهي grave تراطي تما، غير روحوا abonnez باش هكا تكونوا à jour معايا. donc هنايا كنت ندير في l'unboxing تاع les deux produits جدد عندهم، بعثوا لي l'eau micellaire تاعهم اللي يخرج على tout type de peau، il démaquille très très bien، en plus مخدوم sans parabènes بمواد جد طبيعية ويخرج على كامل انواع البشره. بالنسبة le deuxième produit اللي كانوا بعثوا لي gel ال aloe vera اللي معروف وغني عن التعريف، كانوا خدموه بالنسبة تاع 94%، يعني تقريبا 100% طبيعي، en plus للشعر وللبشره، يعني يجدد ويرطب الشعر والبشره. شوفوا تحبوا ديروه في les masques تاعكم تاع شعركم، كي ديروه كوصفات طبيعية للشعر، ولا تشوفوا تستعملوه بزاف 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 حاجات، ولا ديروه في وجهكم تيدراتيو به comme شغل كيما crème hydratante ولا تيدراتيو به، mais ديروه في الليل. bon هنايا كملت التصوير ديالي وحطيت لهم la vidéo في الانستغرام و les détails تاعها كامل راكم رايحين تلقاوهم تما، يعني اي اسئلة ولا اروحوا تما بعثوا لي اني راح ن répondi لكم. موراها البنات رحت باش ندير العشاء، كان نهار شوية طويل كانوا فيه بزاف les détails، donc رحت ندير العشاء. اول حاجة اللي بديت بها بديت ب l'astuce تاع المعدنوس. هاد l'astuce تاع المعدنوس كيف كيف صحاب الانستغرام يعرفوها ومعتمدين عليها كيما انا راني معتمدتها ça fait دوكا قريب واحد العام. شوفوا البنات كي تكونوا طيبوا une recette اللي فيها توم وفيها معدنوس، كي تروحوا تجيبوا التوم تاعكم والمعدنوس تاعكم وترابيوهم ولا تقطعوهم وطيبوا بهم ما تعطيكمش كاع نفس المذاق كيما ندير انا l'astuce هديه. واش ديروا؟ تجيبوا المعدنوس تاعكم تنحولوا الغصان هذوك التحتانيين، خلوا تقريبا غير الورق، ومن بعد حطوهم في ال hachoir، ديروا زوج ربطات ولا كيما انا هنا درت ربطه ونص في ال hachoir، وديروا الثوم كيما ديروا حوالي 10 حتى 11 فص تاع الثوم، شوية تاع الملح كمادة حافظه، وارحيوهم مليح في ال hachoir ديالكم. موراها جيبوا بلاره تاع زجاج، de préférence تكون تاع زجاج اللي تكون محكمة الغلق، يعني تتغلق bien، وعمروا هذاك المعدنوس ديالكم وديروا له شوية تاع الزيت وحطوها في الفريجيدير. شوفوا guys تقعد لكم شهر شهر ونص ما يصرى لها والو، اللون ما يتغيرش والمذاق ديالو روعه. البنات شوفوا واحد البنه يعطيها لكم في الماكلة ديالكم، جربوها جربوها ورجعوا لي الخبر. حاجة بزاف سهلة اللي تقدروا كامل ديروها، جربوها ورجعوا لي الخبر. تستعملوها في les sauces rouges، les sauces pizza، les sauces tomates، تستعملوها في les pâtes، تستعملوها في الشطاطح، شوفوا تستعملوها في كلش، تلقاوها واجدة، تجبدي تضربي مغرف وانتي فريتيها، ما تقعدي تنقي في الثوم، ما تقعدي تنقي في المعدنوس ما والو. en plus تجد لكم très très bien. انا هنا قلت لكم درت ربطه ونص والنص الاخر خليته هكاك، راكو تعرفوا كي طيبوا هكاك تحبوا تشبحوا من الفوق بالمعدنوس ولا، خليت هذيك النص. ومن بعد بالنسبة للعشاء كنت درت الدجاج في ال four مع الخضرة كيف كيف في ال four. انا هنايا الدجاج تاعي كنت درت له une marinade. هنا البنات كان راح عليا شوية الحال ما قدرتش نصور لكم كامل les détails، mais تقريبا كامل تعرفوا ديروا une marinade. درت مغرف من هذا الثوم والمعدنوس و les épices، القارص، شوية تاع la moutarde، المهم خلطتها كامل. درت الدجاج تاعي في هذوك les sachets de cuisson اللي يدخلوا لل four، دخلت الدجاج. وهنايا كيف كيف جبت الخضرة اللي كانت عندي، البصل، البطاطا، زروديه، القرعة، شوية زيتون، شوية جلبانه، كيف كيف درت. درت لهم مغرف من هذيك الثوم والمعدنوس، les épices، شوية تاع الزيت، خلطت كلش. درت لهم تاني une marinade، شوية تاع الماء ماشي بزاف يا ربي، واحد زوج مغارف. كيف كيف حطيتهم في هاد les sachets وحطيتهم في ال four يطيبوا مع هذاك الدجاج. كي ولاو قريب يطيبوا نحيت لهم هذوك les sachets وحطيتهم هكا في ال plat وخليتهم يتحمروا. وهذا هو ال plat ديالي كيفاش خرج عسل، شتو عسل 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 عسل. الا حبيتوا les détails تاع les détails تاعو بعثوا لي toujours في الانستغرام، راح نعطي لكم الوصفات مكتوبين. sinon البنات لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire et partage. et bien sûr الا كنتو سيتو اي وصفه من الوصفات اللي مالفه نحطها لكم ولا اي حاجة خلوها لي en commentaire، ولا اي سؤال خلوه لي en commentaire، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.